أنا هون؟ إيه هون. إيه. يا. على الكرسي الهزاز. طيب. خلي واحد يقعد هون يهز أعصابه لبينما يجي. يا حلو تمام، والله بهز السيكل أكثر. ها يا حبيبي، شو هالكرسي الهزاز هذا؟ والله لهز أعصابهم هلا.